السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. نختار الليلة في هذه المقابلة على صفحة ماركتينج تيفي موند. أنا اسمي محمد فاضل الهادي، خبير قضائي ومقاول موريتاني وأيضا إعلامي موريتاني. الليلة الموضوع الذي اخترناه والذي سنتحدث عنه هو تأثير جائحة كورونا على ما يسمى بالمقاولة عموما، وخاصة مقاولة الشباب الإفريقي. وسنأخذ موريتانيا كنموذج نظرا لأني موريتاني، والليلة نقدم الموضوع ونعالجه باللغة العربية، وسنعالجه في الأسبوع القادم بنفس التوقيت وعلى نفس الصفحة باللغة الفرنسية. Je vais traduire l'introduction. D'abord, je vous salue tous et je vous remercie de cette invitation. Je remercie infiniment la page Marketing TV Monde de cette invitation. Le sujet de cette discussion est l'impact de la COVID-19 sur l'entrepreneur africain, tout en prenant la Mauritanie comme exemple, comme je suis de la Mauritanie. Cette discussion aura lieu en 2 séances. Cette séance sera en arabe, la langue des Mauritaniens, et la séance prochaine, la semaine prochaine, sera en français pour que le sujet soit débattu et pour que l'exemple mauritanien et la problématique auxquelles sont confrontés les entrepreneurs mauritaniens soit un petit exemple de l'impact de cette pandémie sur les Africains en général. Donc, je vais parler arabe ce soir et je vais essayer la semaine prochaine c'est-à-dire de débattre le sujet en français. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية شكرا جزيلا لصفحة ماركتينج تيفي 5 ماركتينج تيفي موند التي تستضيفني الليلة حول نقاش موضوع غاية في الأهمية، وهو تأثير كورونا على الاقتصاد وعلى خاصة على المقاولين، وخاصة المقاولين الشباب. القضية المطروحة اليوم أمام المقاولين الشباب الأفارقة، ولأخذ نموذج أخذ النموذج الموريتاني منها، أن هذه القضية لها تأثير كبير على الاقتصاد وعلى المقاولين الشباب خاصة، لأنه في الأخير ما يسمى بالإنجليزية بالستارت اب أو المؤسسات الصغيرة الناشئة ذات رأس المال الصغير، والتي يسيرها مجموعة من الشباب تقيهم البطالة، أصبحت عرضة للإفلاس، وأصبح الشباب الذين يقومون بهذه المقاولات عرضة أيضا للتأثيرات عرضة للبطالة. يتحولون من مجرد رجال أعمال أو مقاولين إلى شباب عاطل عن العمل. الأسباب في ذلك تعود إلى أن هذه جائحة كورونا أثرت كثيرا على الاقتصادات الإفريقية، والخبراء المختصون في هذا المجال يتحدثون عن إشكالات كبيرة جدا سيعاني منها الاقتصاد الإفريقي، بل تقاريرهم تذهب إلى أن الأبعاد والتأثيرات التي تطال الاقتصادات الإفريقية أو تطال الدول والكيانات الإفريقية ستتجاوز مجرد التأثيرات الاقتصادية إلى تأثيرات اجتماعية، لا بل إن بعض التقارير ذهبت إلى أبعد من ذلك، وهو الحديث عن تبعات أمنية لها انعكاسات على استقرار الدول، خاصة الدول التي أنظمتها ليست بمستوى كبير من الديمقراطية، وليست لم تأتي عن طريق انتخابات شفافة، وليست في وضع مستقر هي كدول. أما الإشكال المطروح، هذه التأثيرات والإشكال المطروح جراء الإجراءات والتأثيرات التي
فرضها كورونا على الأنظمة الإفريقية وعلى الشعوب الإفريقية انعكاسات كبيرة جدا. وهذه الانعكاسات ما يهمنا منها تلك الانعكاسات التي تؤثر على الشباب الموريتاني، الشباب المقاول في إفريقيا، وسنأخذ الشباب الموريتاني كمثال. الوضعية الحالية للمقاولين الموريتانيين هي وضعية تقريبا يمكن القول عنها أنها وضعية كارثية بكل ما تعنيه الكلمة من معنى. لماذا؟ لأنه إلى حد الساعة وبعد مرور حوالي 4 أشهر مثلا في موريتانيا على هذه الجائحة، الدولة الموريتانية، الجمهورية الإسلامية الموريتانية، حكومتها ونظامها ورئيسها لم يتخذوا أي تدابير وقائية لحماية المؤسسات الصغيرة وحماية المشاريع الشبابية التي بدأت تتأثر بشكل كبير جدا بسبب عدة عوامل. العامل الأول منها هو أنه مضت حوالي شهر أو يزيد على إغلاق الأسواق وإغلاق المحلات، والمشاريع كلها كانت معطلة. هذا من ناحية. من ناحية أخرى أيضا المقاولات خاصة في مجالات يعني تتطلب تجمهر عدد كبير من العمال تم إيقافها سواء بأوامر من الدولة أو من خلال التوصيات التي أصدرتها الدولة. بالتالي هذا كله أثر على الحركية الاقتصادية وأثر خاصة على الشباب بشكل أخص. وهذا التأثير له تبعات وانعكاسات عدة. طبيعة الحال المواطنين والمقاولون تفهموا الوضع في البداية، لكنهم اليوم كانوا ينتظرون من الحكومات الإفريقية وخاصة في موريتانيا كانوا ينتظرون من الحكومة أن تبادر بإسهامهم وبمساعدتهم على تجاوز تلك العقبات الاقتصادية التي ستنهار مؤسساتهم إذا لم يتم إصلاح ذلك الخلل، وإذا لم تتم يعني تغطية تلك النفقات الهائلة، كراء حوانيت، كراء مؤسسات، يعني تجهيزات وأمور كان الخدمية كان هؤلاء الشباب وهؤلاء المقاولين يقومون بها ولم تعد يعني متوفرة لهم، وتعطل الخدمات خاصة المؤسسات الصغيرة الخدمية التي تعتمد على التقنيين والفنيين والاستشاريين، نظرا لأنه في هذا النوع من المجالات، في المجالات الخدمية تعطلت الخدمات تعطل شبه كلي إلى حد الساعة. وتأثيراتها التأثيرات السلبية التي أثرت على هؤلاء المقاولين وصلت إلى يعني حتى المؤسسات التي تعمل في مجالات كمثلا مجالات توفير الأدوات وتوفير البضائع للمؤسسات، سواء المؤسسات الصغيرة، المؤسسات الحكومية أو المؤسسات الخصوصية، لأنه المقاول نفسه وجد نفسه أمام ضائقة مالية صعيبة جدا، ووجد أيضا أنه يعني لا يمتلك مخزون مالي يسمح له يسمح له بأن يتجاوز المحنة. وكل ما زاد الزمن كل ما كانت التأثيرات أكبر. بطبيعة الحال لا نستطيع أن نتحدث عن أي مساعدة ولا عن أي فتح لباب هذه المساعدة، حتى أنه في الجوانب التي يعني يمكن للدولة أن تتدخل فيها. طبعا لا أعمم، أعطيكم نموذج موريتانيا، وأعتقد أن غالبية الدول الإفريقية ستكون لديها نفس النموذج، حتى أن الجوانب التي يمكن للدولة أن تتدخل فيها بصورة غير مباشرة كالضرائب مثلا لم يتم اتخاذ فيها أي إجراءات. هنالك جوانب أخرى تتعلق بالمقاولين في مجال الخدمات كالنقل وغيره، هناك ضرائب، نوع من الضرائب يمكن أن تعفيه الدولة وبسبب الوضع الاقتصادي لكي تضمن استمرارية الاقتصاد. وبطبيعة الحال لم تتخذ مع الأسف أي إجراءات في هذا الإطار. المقاولون عموما وأنا واحد منهم يعني وأعرف وضعيتهم تأثروا كثيرا، لأنه في الأخير هم حتى في الظرف العادي لم يكونوا قادرين على الوصول إلى يعني صفقات عمومية بشكل مرضي، نظرا لأنه غالبية رجال الأعمال مع الأسف يعني يهيمنون على الأسواق ويهيمنون على الصفقات العمومية. ولا أتحدث عن المقاولين، وأتحدث عن رجال الأعمال أصحاب النفوذ الكبير الذين يسيطرون على الاقتصاد ويسيطرون عليه من جوانبه كلها، من حيث الصفقات العمومية، من حيث الحصول على الضمانات البنكية، نظرا لأنهم يمتلكون بنوك ومصارف. لا يستطيع المقاول يعني بمفهوم المقاول الشاب أن ينافسهم في هذا المجال. إضافة إلى ذلك أنه يعني بالنظر للضغط السياسي والحضور والنفوذ السياسي وحتى النفوذ النقابي لبعض رجال الأعمال
من خلال اتحادية أرباب العمل استطاعوا أن يستحوذوا على السوق بكل في جميع مجالاته، ويؤثروا على الاقتصاد، يؤثروا على حظوظ المقاولين الشباب في الحصول على هذا. طبعا ليست هنالك مشكلة إلا ولها حل، لكن الحل أين يكمن؟ الحل يكمن في أن المساعدات التي توفرت عليها الدول الإفريقية من خلال البنك الدولي ومن خلال صندوق النقد الدولي، وحتى المساعدات الثنائية التي تقدمها بعض الدول القوية لبعض الدول الإفريقية نظرا لعلاقات تاريخية وأمور من هذا القبيل، وأيضا المساعدات والقروض التي يمكن أن تحصل عليها الدولة في إطار محاربتها لجائحة كورونا. كل هذه أمور يجب توجيه جزء كبير منها إلى الاقتصاد لضمان حمايته. والاقتصاد تتم حمايته من خلال حماية رجال الأعمال، من خلال حماية المقاولين، والمقاولون في وضعية ربما صعبة جدا، ويتعرضون لكثير من الضغوط من ناحية الضرائب التي تفرضها الدولة، من القيود من ناحية الضغوط من ناحية العمالة التي توقفت عن العمل بسبب الوضع الذي يعيشه البلد. لكن تبقى دائما هنالك أيضا إشكالات أخرى تتعلق بالعمالة، لأن العمالة فيها جانب لا يتوقف، وهو المتعاقدون. العمال المتعاقدون مع الشرائك والمؤسسات المتوسطة والصغيرة يتلقون رواتبهم على حساب هذه المؤسسات التي لا تنتج، وغير منطقي أن تستمر مؤسسة تدفع الرواتب وليست لديها أي فرصة للربح ولا للمكسب. بالتالي هذا أمر أثر كثيرا على الاقتصاد، وأثر على الناس وعلى حياتهم، وله تأثيرات كبيرة جدا. وبطبيعة الحال تبقى المسؤولية الأولى على خبراء الاقتصاد داخل الوزارات المعنية بالاقتصاد والوزارات المعنية بالمالية على مستوى الدول. بالتالي إذا لم تتحرك الدولة أو الحكومات، إذا لم تتحرك تجاه رجال الأعمال المقاولين ورجال الأعمال من أصحاب المشاريع المتوسطة وتدعمهم دعما ماديا، تضخ أموال عن طريق قروض مثلا، عن طريق هبات أو مساعدات، أو حتى توفر لهم تفرض على البنوك أن تساهم معهم في الخسارة. في الأخير هؤلاء أصحاب ودائع كانوا، وأصحاب أنشطة اقتصادية، وكانت الدولة نفسها منذ نشأة المشروع إلى يوم وصول الجائحة كانت تتلقى تستفيد من هذه الشركات وهذه المؤسسات الصغيرة والمتوسطة، إما عن طريق توفير العمالة، إما عن طريق دفع الضرائب، وهي أمور تستفيد منها الحكومات. وبالتالي كان ينبغي على الحكومات أن ينعكس هذا إيجابا في هذه الظرفية، أن تتضامن مع هذه المؤسسات، لأنه في الأخير توقعات الاقتصاديين وتوقعات الخبراء توحي بأنه خلال فترة وجيزة سيتضاعف عدد العاطلين عن العمل. نحن رأينا ما حدث في الولايات المتحدة الأمريكية، العاطلين عن العمل تجاوزوا رقما خياليا، خلال 4 أسابيع 6 ملايين عاطل عن العمل. بالرغم من أنه غالبية هؤلاء كانت لديهم مشاريع، لكن المشاريع توقفت لأنه إغلاق تام للاقتصاد. الإغلاق التام من الاقتصاد. طبعا النموذج الموريتاني يختلف قليلا عن بعض النماذج الإفريقية الأخرى، بالتالي قد تنطبق عليه جوانب من هذا الوضع، ولكن لا تنطبق عليه كل الجوانب المرتبطة بهذا الوضع. بالتالي يقال أنه في الظرفية الحالية بطبيعة الحال هناك دائما أمور ينبغي على الدولة أن تتخذها، وإجراءات ينبغي على الدولة أن تتخذها. في الأخير كل هذه المؤسسات مسجلة لدى الدولة في السجل التجاري، ويمكنها أن تراجعها وأن تراجع وضعياتها المالية والاقتصادية، إما عن طريق مراجعة أرقام أعمالها في السنة الماضية، تقديم مساهمة تسمح للمؤسسة لتقديم للقيام بالمهمة، تسمح للمؤسسة بالوقوف والبقاء قائمة، لأنه انهيار المؤسسات هو انهيار الاقتصاد في الأخير، خاصة الاقتصادات الليبرالية، لأنه نحن في منظومة ليبرالية، وهذه المنظومة لا تحتمل سقوط المؤسسات أو إفلاس المؤسسات المتوسطة والصغيرة، زيادة مضاعفة 3 مرات إلى 4 مرات لعدد العاطلين عن العمل.
رب المؤسسة سيصبح عاطلا عن العمل، العاملين في المؤسسة سيصبحون عاطلين عن العمل، والمساهمين مع رب العمل أيضا سيصبحون عاطلين عن العمل. بالتالي هذا تعطل لطاقات هائلة ولمشاريع وأفكار، وربما لا يستطيع هؤلاء أن يقوموا بنفس المشروع إلا في ظروف وربما بعد فترة طويلة جدا. إذن سنخسر مشروع، وسنخسر وظائف، وسنخسر أيضا ستخسر أسر كثيرة دخل كان توفره هذه المشاريع. هذا من ناحية المقاولات الصغيرة والمتوسطة. بطبيعة الحال هنالك أيضا إشكالات أخرى تتعلق بالمقاولات عموما، وهي إشكالات لها علاقة مباشرة بطريقة تعاطي الدولة، الأنظمة العربية الإفريقية عموما، تعاطيها مع مشاكل كورونا. وتعاطي الأنظمة الإفريقية مع مشاكل كورونا تفاوت من دولة إلى أخرى. طبعا الحال متابع لبعض الدول الإفريقية، لكن هنا في موريتانيا التعاطي مع تأثيرات كورونا حتى بالنسبة للمواطنين لم يكن سريعا. بالتالي كان هنالك نوع من عدم الاهتمام بأمور خطيرة إلى أقصى درجة. نحن لا نعرف الأهداف وراء ذلك. طبعا نحن نتحدث في مجال اقتصادي بحت، ولا نتحدث في مجال سياسي، والأمر بالنسبة لنا أمر اقتصادي. هنالك الكثير من الناس الذين سيفقدون وظائفهم، هذا شيء مؤكد. هنالك الكثير من الناس الذين سيفقدون مشاريعهم، وهذا أيضا شيء مؤكد. وإضافة إلى ذلك الدولة نفسها ستفقد ولفترة طويلة جدا مداخيل المؤسسات، لأنه في الأخير بقاء هذه المؤسسات بدون ضرائب، وبقاء اختفاء هذه المؤسسات يعني اختفاء جزء من مداخيل الدولة. لذلك الاقتصاد ككل متكامل، ولا يمكن فصل جزء منه عن جزء. وبالتالي المساهمة في تخفيف الأضرار الاقتصادية على المواطنين يشابهها في الأهمية وفي القيمة المساهمة في تخفيف الأضرار على المؤسسات القائمة التي وأذكر بها دائما مشاريع الشباب. لأنه في الأخير في ال10 سنوات الأخيرة الدول الإفريقية تبنت مشاريع الشباب، ما سمي حينئذ بالستارت اب دو جون، وهذه مشاريع مهمة جدا استطاعت من خلال أن تمتص جزء كبير من البطالة. وبالتالي جاء كورونا وإجراءاته ليضع الدول والأنظمة وخاصة المسؤولين الاقتصاديين والماليين أمام عقبة وأزمة كبيرة. هذه الأزمة لها تأثير مباشر على الاقتصاد بمفهومه العام، وعلى الاقتصاد أيضا خاصة المقاولات كجانب وجزء من النشاط الاقتصادي والنشاط التجاري على مستوى الدولة. أيضا هنالك إشكال آخر، وهو القطاع الغير مصنف. القطاع الغير مصنف موجود في غالبية دول إفريقيا، إنما أقول كلها. والقطاع الغير مصنف أيضا هو مصدر من مصادر التوظيف. والقطاع الغير مصنف يتعطل تلقائيا إذا لم يكن هنالك إمكانية للمواطن مثلا أن إذا كانت التوصيات والإجراءات تحد أو تغلق بعض المنشآت الاقتصادية، خاصة في مجالات المطاعم والخدمات الفندقية. هذه المطاعم توفر خدمات، توفر وظائف مؤقتة لكثير من الناس. توقف هذه الخدمات، وأيضا هناك الحمالة، وهناك الموظفون على خدمات نقل البضائع داخل الأسواق وغيره، نظرا لإغلاق الأسواق. كل هذه مشاريع، كل هذه وظائف وخدمات وقطاع مكتمل، إلا أنه غير مصنف، ولا يمكن تحديد حجم الخسائر التي أدى إليها كورونا على هذا الشق من الاقتصاد. وهو مهم جدا، لأنه في أسر في إفريقيا وخاصة موريتانيا، وبطبيعة الحال في دول إفريقيا كلها، في أسر تعيش على كاهل رجل يعمل عملا يوميا يدخل منه مبلغ زهيد. هذا المبلغ يوفر الحاجة اليومية. إذا تعطل العمل تعطلت بقية الأسرة بدون دخل، وبدون مأوى غداء، وبدون عشاء، وربما في آخر الشهر بدون مأوى. هذا أيضا من الأمور الخطيرة جدا التي لها تأثيرات كبيرة جدا وسلبية على الاقتصادات الإفريقية. أيضا هنالك جانب آخر مهم جدا، وهو العدالة والشفافية في الصفقات العمومية.
كما تحدثت آنفا. هذا يعني لا يمكن أن نضمن شفافية إذا لم تتكافأ الفرص. مثلا رجال الأعمال أصحاب البنوك والمصارف والمؤسسات الكبيرة يدخلون حتى في صفقات صغيرة مع مقاولين يعني أصغر منهم حجما بكثير، بالتالي هذا له تأثير سلبي جدا على يعني تكافؤ الفرص ما بين المقاول وبين رجل الأعمال. بالتالي هذا التأثير له يعني انعكاسات سلبية على الاقتصاد ككل. المنظومة القانونية، الترسانة القانونية لهذا الجانب أيضا لا تراعي إلا أن تكون يعني مستوفية الشروط، أن يكون أقل سعر، ورجل الأعمال يمكنه أن يضرب مقاول في 3 صفقات وينسيه حتى أنه لن يعود يعني لن يقوم مطلقا بالمشاركة في أي مشروع اقتصادي في أي صفقة عمومية، نظرا لأنه يكفي أن يضرب يعني يكسر الأسعار إلى حد حتى يمكن أن يتحمل الخسارة طيلة 10 سنوات أو طيلة سنة كاملة لكي يتخلص من المقاولين الذين ينافسونه، وبالتالي يصبح هو سيد. وهذا حدث في موريتانيا مع الأسف، لدينا نموذج منه طبعا دون ذكر مؤسسات ودون ذكر أسماء، لكن النموذج حاصل مع الأسف في موريتانيا. وهذا النموذج قضى على عدة مشاريع اقتصادية وعدة مشاريع يعني مقاولة كانت لدى شباب كثيرين. وأنا يعني البارحة تحدثت مع أحد المقاولين لما علم بهذا البث المباشر حول هذا الموضوع، وقال لي أنه يعني أنشأ 5 شركات في 5 سنوات الماضية، وأنه كل ما أنشأ شركة في مجال معين يضربه رجال الأعمال الأقوياء. لماذا لا تحمل قوانين هؤلاء؟ لماذا لا يحدث تمييز إيجابي بين المقاول ذو الدخل وذو رأس المال البسيط وبين رجل الأعمال صاحب المليارات وصاحب البنوك والمصارف وغيره، وصاحب النفوذ أيضا الاقتصادي والاجتماعي والسياسي، لديه نفوذ في كافة المجالات. لماذا لا يحمى هؤلاء؟ لأنه في الأخير رجل الأعمال صاحب النفوذ عدد من يوظف أقل بنسبة 90% المشاريع الصغيرة، وهذا لا يعرفه الكثيرون، لأنه كل ما كثرت المشاريع الصغيرة كلما وظفت أكثر، على الأقل ما بين 5 إلى 10 عمال، وبالتالي تأثيرات هذا تنعكس سلبا تنعكس إيجابا وجود المقاولين. كثرة المقاولين تنعكس إيجابا على البطالة، وهما يعني استراتيجية التي وضعتها الأمم المتحدة ووضعتها المنظمات الدولية المختصة في المجال والمكتب الدولي للشغل وكثير من يعني المختصين وأيضا الخبراء والاستشاريين في هذا المجال يتحدثون دائما عن أن المقاولات الصغيرة والمؤسسات المتوسطة أكبر قيمة اجتماعيا على الدولة من المؤسسات الضخمة والمجموعات الاقتصادية الكبيرة، نظرا لأن المجموعات الاقتصادية الكبيرة توظف عدد محدود من الناس، بينما المؤسسات الصغيرة إذا كان لديك 100 مؤسسة صغيرة واستطاعت كل واحدة منها 40 شخص لديك 4000 وظيفة، بينما إذا كان لديك رجل أعمال لديه 5 مؤسسات سيوظف 400 في كل مؤسسة و300. هذا لا يساوى ولا يقارن ولا يقادر ولا تقدير بينه يعني غير لا يتأتى منطقا ولا يتأتى أيضا من حيث الفكرة ومن حيث الأهمية لهذا. إذن الأكيد أن كورونا أثر كثيرا على الاقتصاد الإفريقي. الأكيد أن كورونا حسب التقارير التي وردت في شهر مارس وإبريل وكذلك التقارير التي وردت في شهر مايو الأخير توحي بأن الاقتصادات الإفريقية ستتضرر تضررا كبيرا من هذا الوباء، وأنه أيضا البطالة سترتفع في المؤسسات الإفريقية في الدول الإفريقية، وكذلك أن التأثيرات الاقتصادية ربما ليست وحدها، ربما هناك تأثيرات اجتماعية وتأثيرات على سلوك المجتمع نفسه، ربما تأثيرات سلبية كبيرة على سلوك المجتمع، وأيضا هنالك تأثيرات ربما يذهبون إلى أبعد من ذلك، وهو التأثيرات الأمنية والسياسية والجيوسياسية عموما ما ستتأثر به منه الأنظمة الحاكمة، خاصة الأنظمة التي تحكم البلدان بطرق غير شرعية أو لا تتماشى ورغبات الشعوب الموجودة داخل هذه الدول. بالتالي المطلوب من المنظومة الحاكمة في دول إفريقيا كلها أن تفكر في المقاولات وتفكر في الشباب وتفكر في المشاريع التي أوجدها شباب بقدراتهم الخاصة،
مع الأسف تأثرت وتضررت كثيرا في الأخير. هذا تضرر هائل ونتائجه وانعكاساته سلبية جدا على الاقتصاد، على اقتصاد البلد. بالتالي مطلوب جدا من الجميع أن يساهم مساهمة كبيرة، ومطلوب جدا من الدولة أن تراعي هذا المجال وتنظر إليه نظرة ثاقبة. ليست الدولة الموريتانية بما أني في موريتانيا، أنا أتحدث حتى عن الدول الإفريقية كلها. أتمنى على أنظمتها وحكوماتها أن تراجع سياساتها وأن تفكر في توفير وتخصيص جزء من المساهمات ومن المساعدات ومن ميزانيات التقشف التي يعني سيرتها في الآونة الأخيرة بسبب جائحة كورونا، أن توفرها لدعم الاقتصاد. الاقتصاد هو كل شيء، وعصب الحياة وشرايينها للدولة في الدولة، وأيضا هو الضامن للاستقرار، وهو الضامن للأمن والضامن للاستقرار السياسي. وبدون اقتصاد ليس هنالك معيشة، وبدون معيشة ليس هنالك أمن، وبدون أمن ليست هنالك كيانات ولا دول ولا أنظمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشكركم جزيل الشكر، وفي الأسبوع القادم سيكون لي حديث في هذا الموضوع باللغة الفرنسية. Je vous remercie infiniment de votre présence et de m'avoir suivi sur cette chaîne, sur cette page. Et je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, Inch'Allah, le vendredi prochain, pour une discussion dans ce sujet, l'impact sur l'entrepreneur africain, tout en prenant la Mauritanie comme exemple. Je vous remercie infiniment et je vous souhaite bonne soirée. Au revoir.